اللي يلعب ما ينغرش، هكايا معناها برر العملة متاعو سي وليد النهدي اللي تشوفوا فيه ممثل، معناها مثل في برشا أدوار ومعروف في تونس، ولد الممثل الكبير لمين النهدي. عمل عملة في الإعلامي نوفل الورتاني، كسر على راسه كعب عظم معناها أمام الجميع، وزيد نشر الفيديو متاعه معناها في مواقع التواصل الاجتماعي، وبرر العملة متاعه بأنه اللي يلعب ما ينغرش. معناها شنو حسب رايكم انتم تشوفوا التصرف متاعه؟ أنا حسيتها عنف وحاجة ماهيش باهية. يا جماعة ما تشلقوش، أنا تو في المنزل الخامس عند مومو الحجام نوفل الورتاني وجه الورل تعدي حجم مع بعضهم. نوفل اي عاد خلينا نوريو للعباد اللي نحن اصحاب. وانا ونوفل رجعنا مريقلين. اطلع ايه نوفل الورتاني، ايه سيداتي انساتي سادتي.